سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكون صحتكم ممتازة كي تلحق لكم هاد la vidéo. مساء النور والسرور عليكم. ان شاء الله خواتاتي وبناتي وامهاتي تكونوا تستفادوا من les vidéos اللي راني نحطهم. كيما راكم تشوفوا كاين des vidéos جدد راني نحط فيهم، كيما كاين des vidéos قدم راني نمونتيهم ونحطهم لكم باش تديو افكار. يعني نقترح عليكم طاولات رمضانيه. كما تعرفوا كامل نساء في رمضان يحبوا يشبحوا الطاولات ديالهم، سوا ليهم يعني لعائلتهم الصغيرة ولا العائلات الكبار يعني ولا العرفات ولا. المهم ان شاء الله تكونوا تستفادوا و ديروا بهذوك النصائح اللي راني نعطيهم لكم. اليوم كما شفتوا الوصفة تاعنا هي la soupe ولا الحساء تاع ال pois cassés. هاد الحساء اللي الناس بزاف تهملو mais vraiment فيه فايده كبيرة. هنا كيما راكم تشوفوا نحطو كلش بارد في بارد. نحطو الزيت، نحطو البصل مقطع، طوماطيش تاني حبه برك مقطعه، البطاطا زوج حبات، زروديه زوج حبات. هنا ما نديرش قرعه، نديرو شوية حشيش و bien sûr ال pois cassés نكونو غسلناه زوج حتى لثلاث خطرات. شوفوا هنا les épices واش درت: الملح، فلفل كحل، شوية قرفه، شوية كركم، شوية عكري و bien sûr الكروية. الكروية لازمه في هاد la soupe. شوفوا وهنايا درنا مغرفه كبيرة تاع طوماطيش تاع البايت، يعني مغرفه كبيرة معمره على خاطرش درت quantité. نحطو كلشي يتقلاو اللي قلت لكم، هذوك زوج حبات تاع البطاطا وزوج تاع الزروديه، حبه بصل كبيره، حبه طوماطيش متوسطه، يعني même تكون صغيرة برك ولا حتى ما ديروش عادي. المهم ديروا مغرفه طوماطيش تاع البايت. كيما شفتوا شعلنا عليها النار، قعدنا نخلطوا فيها حتى يتجانسوا المكونات مع بعضهم. Bien sûr ما تنساوليش الحشيش، هذه تجي فيها الحشيش ماشي المعدنوس. في la soupe تاع العدس الاحمر اللي يجي فيها المعدنوس، هذه لا لا، تجي فيها غير الحشيش. بعد ما نكونوا قلينا منيح نمرقوا، يعني نديروا الماء داخل هذا الخليط. Tant que قلينا الماء لازم يكون سخون. لو كان نديرو كلش بارد في بارد الماء يكون عادي بارد، بصح كي هنا شعلنا النار وقعدنا نقليو un bon moment، دركا هنايا لازم نديرو الماء هكداك سخون. نخلطو كلش، نعمرو bien الماء، ومن بعد كي تفوت تغلي la cocotte نغلقو عليها مدة 15 دقيقة. علاش؟ قسمة يطيب ال pois cassés. شوفوا هنا لقيت بلي الماء راهو ناقص، زدت كمية تاع الماء. خلطنا صافي في الاول بكمية صغيرة تاع الماء ومن بعد زدنا الماء اللي لازم. انا درت كوكوطه كبيره، شوفوا نتوما كي ديروا طنجره صغيرة ولا كوكوطه صغيرة ديروا اقل الماء اقل. هنا راني ندوق في الملح. وحاجه كي ديروا كوكوطه كبيرة ديروا كيما قلت لكم زوج زروديه زوج بط، بصح الا درتو كوكوطه صغيرة ديروا اقل وهي رايحة. شوفوا la soupe تاعنا من بعد كي طيب نرحوها، شوفوا كيفاش تجي خاثره ما شاء الله. صدقوني جات بنينه ما شاء الله، جات كي la crème هكذايا يعني كريميه، الله يبارك. سلام الله عليكم.